يلي خايفين على نجاح الجزء الأول تخوفوا من نجاح الجزء الثاني، شو بتقول لهم؟ بقول لهم نحن يعني نبذل كل الجهد لحتى نطمنهم، ونبذل حقيقة جهد استثنائي وغير عادي، لأنه نحن كمان عندنا نفس القلق لما أنت بتقدم على جزء ثاني بعد نجاح كبير للجزء الأول، هذا بيعني أنه في مغامرة، وبعتقد أنه نحن عم نبذل كل جهدنا أنه تكون مغامرتنا ناجحة إن شاء الله. إن شاء الله يعني نحن بنوعد أنه نقدم جزء مهم وممتع، خاصة أنه مضى زمن طويل كثير على الجزء الأول. يعني مو الفكرة أنه نستثمر نجاح جزء أول فعملنا جزء ثاني بعد 15 سنة. نحن بالنسبة لنا المشاكل ما زالت موجعة، الشيء اللي عم نحكيه حاسينه مهم، وعم نبذل جهدنا ونحن شاعرين بدرجة أعلى حتى من خوف الآخرين على المشكلة. شو بتوجه كلمة لموقع ستار تايمز الإلكتروني؟ يعني أنا للأسف ما عندي خبرات تقنية ومالي، يعني نحن لسنا جيل تكنولوجي عالي، ما عندي فكرة كثير كبيرة، بس بتأمل يعني إنه يكون له يعني أهمية وله حضور، وبوعد لأطلع عليه وأفتحه وبحكي عليه.